هنا رانا في ال 20e لهنا. Le nord-est تاع باري. Quentin Yanis, il a présenté. تقدر تمشي تقريبا 20 كيلومتر في باري غير هكا البنية برك. Continuez sur boulevard de Belleville. هنا on dirait pas راك في l'Europe هنا، تحسي راك في l'Afrique ولا شو. فيها بزاف les bouchons هنا باش تسوق طوموبيل. الخضرة هنا. حتى الاسم تاعو واش عيطولو هذا cerise، واش عيطولو بالعربية. كنت نفكر واش عيطولو هذا. تضرب دجاج مشوي. من هنا للبرباس كاين 4 كيلومتر تقريبا à pied، مشي تاع 50 دقيقة. تمشي تسمع العربية، les Africains، الهنودة، هاو الغرابة. هذا أقدم طائر في التاريخ. هذا هو اللي كي مات هابيل نعت القابيل كيفاش يدفن خوه. كي قتلو قابيل قتل هابيل، ربي بعث الغراب يعلم قابيل كيفاش يدفن خوه. الدفن، أول عملية دفن جات عن طريق الغراب. الله. هاد هنا ni l'Allemand ni ايش les بيديش ni je t'en prie. هنا تحس راك في افريقيا. تلقى Africain تهضر معاك شي français قال لك normal. جا البارحة. كيما يقولوا قابضين partout les postes les Africains، في la sécurité، في la vente، في partout وين تروح تلقاهم، في ال transport. تفكرت واحد الملوك، je pense sérieux، je sais pas. حب الملوك هذاك نعيطولو في عنابة، نسيتو خلاص. عندنا 11. هنا ستالينغراد، من ستالينغراد نخرجوا la Chapelle ومن بعد بارباس. تسمى هنا في ال 20e ندخلوا على je pense 19e بعد 18e. حنا في ال nord-est، الشمال الشرقي لباريس. حاجة في باري كلش على برا، القهاوي كلش على الطريق، القهاوي على برا، الطوابل على برا، تاكل على برا. يحبوا le prestige les Parisiens on dirait. غير الطوابل تحب تشبع قهاوي لهنا. هم كامل هم قاعدين يخدموا، اقل شعب فنيان في اوروبا يخدم 35 ساعة ويشكيو نهار كامل. النقابات في باري الدنيا مقلبه. هاي هذا نخرجوا les gilets jaunes، يحبوا ما يخدموش، والفوا بالدراهم تاع l'Afrique تجي، تاع الجزائر، تاع البترول وتاع الغاز وتاع اليورانيوم والذهب وواحد يخدموش. هكا هما قاعدين هكا القهاوي والماكله ولا باشينو. وحنا فرنسا patati، وهم اللي يعرفوا العالم le monde كامل، هما اللي يسيروا في le monde entier bien sûr. نهار كامل هما ياكلوا برا مبزعين، يخدموا 35 ساعة في السمانه ويشكيو. فن اف كما يقولوا في الشعب فنيان، حتى بلادهم موسخه. تشوف كيفاش، تشوف الالمان نظافة كيفاه. Bien sûr الدراهم كان جيهم كما يقولوا قبه، جيهم gratuit يجيبوا فيها، لحد الان قاعد يجيبوا فيها. و les travaux كل الخدم الصعاب كل يخدموها les étrangers. كما يقولوا كاين القوالب بزاف لهنا في فرنسا. تلقاه chômage social وتلقاه يخدم في خدمة أخرى. كاين عقل ما تقعد في بلاد تعرف القوالب تاعها. عاملين واحد système mafieux تاع bandits لهنا. Déjà معروفين les Français c'est des bandits، كانوا محتلين بالقوة بكري. هنا تقدر تقعد chômage ولا social ما تخدمش وتدخل دراهم من الدولة تخلص لك انت وولادك ودارك، وتخدم à côté. هنا la plupart عندنا نص خدمات لهنا، تلقاه social و chômage وتلقاه يخدم خدمة اخرى، تلقاه soit taxieur. كان خدمة لهنا باش تخدم taxieur par exemple، واحد l'application تضرب مع الكراج هو يخدم لك الكراج هذاك. هاي سيدي معلومة جديدة. تاع تونس هذا. هنا exemple راك chômage ولا social باش تحب انت تكوفري روحك، تحب تخدم taxieur par exemple، خدمة سهلة taxi Uber ولا n'importe. Alors ال garage واش يعمل؟ كيديكلاريك on dirait هو، on dirait تخدم باسمه هو، وانت تخدم دخلت 3000 ولا 2000 euros par mois ولا 4000 انت والخدمة تاعك، وتدي ال chômage منا و social منا. كاين قوالب بزاف لهنا كي تقعد عقد ما تطول mais وانا ما يحلبوكش on dirait، لازم لك وقت باش تفهم ال système والدخلات والخرجات. لهنا تاعنا صعاب بزاف، حتى تعرف واحد يعرف ال domaine ويدخل في ال domaine هذاك في ال système باش تفهم. هنا داري هول هنا malgré les Algériens راهم à gogo mais ما تلقى منهم حتى شيء. المعاونه قالك تغلب الصيد، تجي جديد هاك حراك هاك منا بلاك واحد يحبوا يفهموا بزاف، الدار تاعهم ما تعرفهاش. حنا الحمد لله عندنا في الخير اخويا، نعاونوا الناس في سبيل الله. هذه فرنسا تقول تاع ماليها مزك، تقول وارثينها اب عن جد. انا لحقنا البلد. Continuez sur boulevard de la Villette. انا حاط لهم ال GPS، انا غير حليت الواحد عرفت الطريق وين جات. تاعنا صعاب بزاف، surtout les Algériens هذوما القدم هذوما. في ال domaine transport، في ال domaine commerce، في ال domaine business. عندهم غاشي كبير هنا في الدراجي غريبة. دخلنا 19e Général Incole دابا كنا في 20e، هاي 19e 19 19e، بعد دخلت 18e، بعد دخلت 10e. هي كيما يقولوا دورة دويرة حميرة، une tournée دور كيما الساعة لهنا فاضي. من 18e تلقى روحك في 5e. هاك تشوف، ها هادي باري كيما نقولوا. هنا في الجوانب تاع باري، في كيما نقولوا l'est. انا ما تحسش في راك اللي راك كيما نقولوا حنا étranger، تلقى راك كنت عادي مع les Français، تلقاهم يجراو كي الواحد. هنا قهوة تشربها 1 euro لهم. ماكلة رخيصة، ال social يخلصوا لك السكنة، عايش قرطس gratuit، تعمل كواغط لناس ما تداوي بلاش، كلش بلاش. تسمى الخدمة كاينة surtout في les grandes villes هذوما، باري، ليون، مارسيل. هذا الحمام هو رزق في ينوض الحمام تلقى الماكلة مطايشة، ربي يرزقه سبحان الله. شفت، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. الواحد يعمل أسباب برك. هنايا الخضرة، ها البطيخة ب 1.50 euro الكيلو، ها التفاح 2.80. تحل شريك الطوموبيل، plombier، sanitaire، n'importe. وفرون باري قديمة قاعد يعاودوا فيها presque ديال كل قدم من هنا. ثم ال maçonnerie قاعد تمشي والصبغة تمشي à gogo هنا. بني قديم تشوف. مسكين وين راقد تشوف. لا حول ولا قوة. انا لحقنا كيما يقولوا، انا نزلنا في ال boulevard de la Villette 19e. طريق normal كاع moto. جيتي في بلاد واحدة أخرى la police وراك تجري وراك. في الألمان محناش ال Polizei، la Suisse ال civil كي الخلايا يا صحابي. لهنا normal تلقى بسكلات مطيشة، كلش normal هنا. بس لغموها بال CRS، تدخل تما غير بعتهم spécial للعرب باش ما يخدموش مساكن تما، باش خدمين واحد الخدمة contrôle عاملين حالة عليها. يا خويا من باري، السلام عليكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. السلام عليكم.